Coucou كبيدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي هو هذاك؟ هادشي اللي بغيناكم غير تكونوا على خير وبخير، اللهم لك الحمد. اليوم اختي جيت نكمل لكم la vidéo السابقه. انا طالعه معكم اختي ب la blouse ديال الخدمه، شوفوني شحال حادقه، شوفوني. اليوم طلعت معكم في هاد la vidéo هادي باش نوريكم le coin ونوريكم بعض من les prestations اللي كندير. في نفس الوقت البنات اللي كيبغيو يجيو عندي ولا العيالات اللي كيبغيو يجيو عندي يقادوا راسهم وما كتكونش عندهم فكرة على انك خدامه في الدار، كيبقاو بزاف ديال علامات الاستفهام. داكشي علاش انا بغيت نقربكم كاملين من هاد le coin باش تشوفوا بعينيكم وتكونوا منكم من les clientes ديالي، يعني البنات والعيالات اللي ولفوا انهم يجيو عندي وواخدين راحتهم. بالنسبة للطريقة ديال الخدمة ديالي البنات، كنخدم ب les rendez-vous، كنخدم بالوقت، يعني مع كل cliente كندير معاها الوقت ديالها الخاص اللي غيناسبها واللي غيناسبني، وكنخدم مع كل cliente بوحدها، يعني كنعطيها حقها ووقتها في هذيك الخدمه. كنكون عارفه مثلا غتصايب الضفار، عارفه الوقت اللي غادي نكمل ليها فيهم، كنكون من وراها يعني بواحد نص ساعة دايرة مع une autre cliente. غنصايب ليها lissage، عارفه عندي واحد 3 السوايع. يعني مهم وقتي انا مقاداه، وكل cliente كيف قلت لكم كنعطيها حقها وكنخدم معاها غير بوحدها، من غير الا كانت مثلا البنت وماماها ولا الام ماما وبنتها ولا الام وبنتها، كيقولوا لك راه بغينا نجيو بجوج بينا في دقه، هذيك عادي، كنقول لهم مرحبا وكنخدم ليهم بجوج بيهم. ودابا ندوزو نشوفو le coin فين كنخدم، نوريكم بعض من les prestations اللي كندير، والحوايج اللي ما وريتهمش لكم راه مازال ان شاء الله غنحط لكم فيديوهات اخرين، ومرحبا بكم. Et voilà البنات، بالنسبة لهاد البلاصة خاصة ب la cire، ب soin de visage، بالماساج. بالنسبة la cire كنخدم بال wax وكنخدم ب la cire العاديه، وبالنسبة للمناطق الحساسة كنخدمهم غير بال wax. بالنسبة ل soin de visage كنخدم ب la gamme professionnelle وكندخل معاها الكولاجين ولا الهيالورونيك على حسب كل بشره وشنو محتاجه، وكندخل معاها حتى les produits ديال Ordinary Authentic، منهم ال hyaluronique، niacinamide، الكافيين، على حسب كل بشره وشنو خاصها. وهادو les pierres chaudes باش كندير الماساج، حتى هما شي حاجة مزيانه، كيحيدوا العيا، كيحيدوا الطاقة السلبيه، حتى هما الفوائد ديالهم كثيرة وشي حاجة مزيانه اللي تندير لكم فيديو ان شاء الله خاص ونهضر لكم عليهم. هاد البلاصة خاصة بال massage، la cire، soin de visage، وفي نفس الوقت عندي la gamme هنايا باش كنخدم ال pédicure وال manucure. وهادي انا وهاد الكرسي علاش كنخدم الشعر، lissage، المشيطات. وهنا كبيدات حاطه les produits باش كنخدم، حاطه les produits ديال الشعر، هانتوما كتشوفوا كاين la marque Kérastase، كاين ديال Yves Rocher، كاين les shampoings، كاين الصباغه، كاين هاد المقشر الغزال اللي ما كيخطينيش يا اختي، راني وليت مبليه به، راه حطيت لكم فيديو عليه قبل. وهادو les cartes visite ديالي، شوفوا شحال زوينين، دايرهم على شكل انستغرام، دايرهم recto verso، la page خاصة ب le coin، يعني ب la coiffure esthétique، و la page هميزات Europe خاصة بداكشي اللي كنبيع، عاد غادي نحط فيها ان شاء الله الجديد. والمقشر bien sûr كنبيعو، و حتى les produits Ordinary كنخدم بيهم وكنبيعهم les clientes. ايوا المهم اي حاجة بغيتو تسولوني عليها مرحبا. وهاد البلاصة البنات خاصة بالضفار، اي حاجة متعلقه بالضفيرات والبيديكور حتى هو. كندير les vernis permanents، les faux ongles permanents، le gel. كاين le choix في les couleurs، تختاروا اللون اللي بغيتو ونقاد لكم داكشي اللي بغيتو، والخدمة متقونه. هنا كيبانوا لكم هاد les sèche-cheveux، هادو كنجيبهم على قبل les clientes اللي كيديروا عندي lissage. كاين اللي كتصيب lissage وما كيكونش عندها باش تنشف شعرها ملي تتغسلو، داكشي باش كنجيبهم وكنبيعهم غير للكليانات ديالي. هاد الماركة راه معروفة زوينه، Silvercrest، حتى هي ديال برا، ما كناخذهمش من هنا، كنجيبهم من l'Europe، شي حاجة زوينه. و à part هادشي كامل البنات، كيف قلت لكم اختكم make-up artist وكنخدم ب les produits authentiques. وهاد les packs ديال Sephora هي مناش كناخذ الماكياج، كناخذ ديال Sephora وكناخذ les marques الاخرين. داكشي باش بغيت نوريكم هاد les packs هادو، ومن بعد ان شاء الله راه غادي نشارك معكم حتى les marques الاخرين باش كنخدم. هنا اللي كاين les palettes وماكياج كامل باش كنخدم. ودابا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى تقولوا لي كيف جاكم le coin de beauté ديال لطيفه، و اي حاجة بغيتو تعرفوها على هاد le coin ولا على الخدمة ولا على اي حاجه، المهم تقدروا تسولوني ومرحبا بكم كاملين. ما كرهتكم تجيو عندي كاملين ونصايب لكم كاملين ونتهلا فيكم كاملين، ماشي مشكل. مهم كيف قلت لكم راه كنخدم حتى à domicile، كنجي عند الناس فين ما كانوا. وحتى انا واخا تشوفوا هاد le coin هكا صغير، ولكن راه المفعول ديالو كبير. كيجيو عندي الناس من كازا، نواصر، برشيد، سطات، سوالم. مهم كنخدم مع الناس بزاف، وحتى انا حتى انا ما كنخلي حتى شي بلاصه، اي بلاصة كنديبلاصا ليها ما عنديش مشكل. نخليكم على خير، هنا جات نهاية الفيديو. نخليكم على الف خير يا ربي. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليوا لي شي commentaire يكون زوين في حالكم اللي يشجعني المرة اخرى ان شاء الله، وشي like تكون زوينه، واللي ما مشاركش في القناة يشارك معايا ويفعل زر الجرس باش يوصلوا اي جديد على القناه. خليتكم على الف خير ان شاء الله.